وين تروحي بنتي؟ راكي مع طورينو باليرمو، اطلعوا. طاكسي عمي محنية، كل يوم خرجة كل يوم حكاية، دير دارة تضحك شوية، في الكاميرا مخفية جبل وسحور، كاش ما يخصك عنده معرفة، سمع الوزيد بالشفا، قصات وبزاف ظريفة، يندو منك خفيفة على المسطول. عمي محمي يا بوري 100% خمام تزيري، ما تزعلش راك معانا، الكونت خلص علينا por favor. طاكسي عمي محنية يحبوا كاع الصوالية، شغالاتك كاع مقضية، صبيحة ولا عشية ما تزيدش الدور. ليك هذه يا لاله خضراء، بسم الله بسم الله. انا جبت لك الماء من 7 موجات، فرحيني ب7 فكرات. وانتوما يلا تبعوني. طلعي حطي لي دنيه شوية. ادن. وين البيارة؟ الناس مقلقة، روح بالعقل الحاج برك. والله العظيم هذا غير معليش الحاج. تمسخير يا أخي. تروح للبيار انتيا؟ وش بك؟ ها؟ والله ما سمعتك اختي. عندي يومين ما كنت. طلع لي الحاج. ها؟ وش قلت لك؟ ما كليتش. ما كليتش. قلت لي اختي. اللهم امين. تاكسيات ويطلبوا. عندك انت دوكا تقعدي هكذا ما تبطليش من ناري لناري. الله غالب يا عمي الحاج، كون لقيتها نصيب نطلب. ايه. ما لقيتهاش الله غالب، هذه حاجة الطلبة. وكانت لي تبطل. كانت لقيت اللي نطلب. صار كي تطلبي لي داخل الطاكسي هنايا. يا عمي الحاج وين ما نطلب. هي طلبي. هي طلبي برا، ما طلبيش في الطاكسي. معليش. طلبيليش في الطاكسي هنايا. الله غالب يا عمي الحاج، كون لقيتها ما نطلب في الطاكسي. الله غالب. إيه طلبي هنا داخل الطاكسي عيب. الله غالب لقيت يدي ما سرقتش يا عمي الحاج. وكان سرق معليش. ما قلنا سرقت هنايا. عمي الحاج معليش تبياسي لي هاد الدراهم. وشنو بياسي لك؟ معليش تبياسيهم لي. شنو بياسي لك؟ الصرف اللي عندي. ها؟ الصرف اللي عندي معليش تبياسي. يا اخي ماشي هذا وين قلتي باللي انايا. احنا نروحو للبيار. ندخل نطلع من خالتي من انا ما تجيش على طريقي منا. منين تحبي تروح؟ انا منا القاليني على كيما l'ambassade على كراسي. نطلع لك هكذا. كيما وين انا رايحة. ما خلاص دوك نديك من هنا. انا قلت البيار بالك انا مش نعرف طريق. ماشي قلتي ما عنديش اختي. مش انا سمحي لي مدام ماني معاها. الوقت اللي لحقنا عليه. ما نقدرش نحسب يا اختي، ديك حطني تعيش. يا اختي تعيشي. لا. لا لا، ما هبطي هبطي، épicerie، كاين épicerie مليون عنده. لا لا، روحي عند épicerie. حبس لي حبس لي حبس لها حبسها تهبط. اسمع، ماشي قلت حبسها دوك ما تهبط. عندي. عنديش دوك. اي عندها باكيات، شوف خويا، عندها باكيات تاع دراهم، شوف. اسمع، آوه، العبرة خشن والمرأة ماهيش calme كيما كنا حاسبين. حبس، حطها، حبس الشيخ، هادي حبس، تحب هادي، حبسني حبسني. انت دوكا دراهم. ما عطيتهاش انا، انا مديت لها 2000. صدقتي لها؟ انا مديت لها 2000، انا مديت لها 2000. لا، ما نحسبش ما نحسبش، لا لا، اسمحي لي، انا ما نحسبش، ما تقول سرقتني، يخ عليا. اسمع، ما تلصقيش في المرأة. ولات la mode ما دوكا. تخافيش ما تخافيش ما تخافيش. حطها. الله بابا. صح اختي، وعندك دراهم. ما نحسبش يا اختي، يزيدوا يروحوا كلها كويسه. يا هبطي اهبطي. نديهم لك انا هذوما، نحيهم لك انا من جاوك، بصح هذوما كاع في قلبي، عيب عليك. رجع لها رجع لها دراهم. رجع دراهمها، روحي شري وفوق. هاكي هاكي، شدي دراهمك، شدي شدي دراهمك اختي، شدي. انت قلتي ما نحسبش انا. ما عنديش. حبسها هنا، حبسها، هبط هبط هبط، عفان، روحي الحانوت. حاج، راه راه poste police، ندوها ال commissariat هذه، نديها ال commissariat، هاي المراة شاهده معانا. لا لا لا، حبسها. روح poste police. لا لا، ما نديها ما والو. حطها، شوفي، حطي، يحسب لك شي واحد برا. لا لا يا. شوف، حطتني لا لا، شوفي. حطك الفوق، ما هات يا تخافش. اسمع، ما سيلا، شوف تلصقيش يا فيها. سيلا، يا تلصقش سيلا. فيا يا خويا، انا بنت فاميليا. ايه، ما تلصقيش فيها، ما تلصقيش. شوفي لها مدام، خلينا نبياسيو لها. انا ما نبياسيلهاش، اصبري، كاين حانوت هنا يحطك يحسبك. لا لا، ما يمك ما خالتك، هيا خليني صح. هيا خليها، هيا خلاص، هيا خلاص، هيا. خلاص خلاص، كيحسبوهم لك هو، اسنا يحطني ويحسب. دوك نحطك ونحسبهم لك. اصبري اصبري. ما تقدرش على حسبي. لا لا، ما نحسبش انا. ما تحسبلكش، ما تحسبلكش. انا ما نعرفكش باش نحسب لكم. ما تعرفكش. ما انا تحسبي. جيت، انا ركبت تاكسي، خلاص، انا ما على باليش يكون على بالي كذا، ما تغيدينيش انا. ولا واش تكون نغيد؟ سرقتهم ولا تكون. على بالنا واش دارت. بصح ماشي هكذا، ما تزيدش. ما تلصقيش فيها. خليها تحسب لي، وعلاش وعلاش؟ ما تحسبلكش، ما الحاج تعرفش. كون ما تحسب هي. طلعتهاش مع الاول يا الحاج. كون شفت. كون ما طلعتها مع الاول يا الحاج. ما نحسبش انا يا حبك وحده ودخلت. علاش يا الحاج لا درت صح، لا لها؟ والو. علاش يا الحاج؟ هذه تدينا كاش حاجة هذه. خلاص هيا، اسكتي. اه خلاص، وراح يحسبهم. اسكتي، دوك نحبس لك هنايا هيا. انا خلاص، وحدك يحسب. علاش عمي عايش ترميني في الطريق؟ ما نرميك. لا دوك لا، انا نحبس لك انا هنايا، هي تهبط المراة. انا تهبط. نهبط قريب من لحقنا. تحسبيهم ليش؟ انا نهبط هنايا. ما انا ما تحسبلكش. يهمك ما خالتك، ما نعرفكش. ما تعرفكش. نعم. لا لك دراهم سرقتهم. ما على بالي وين ولا على بالي. ما على بالناش، هي قالت ما عنديش واش ما عنديش. ناكل. ما عنديش طلبت، انا نعطيك شوفي بالك ما عنديش 2000. دراهم في صاكبك سرقتهم لا لا لك. لا لا، صافي. اختي علاش انا نسرقهم نقول لك؟ لا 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 لا، ما نحسب لك، ما تحسبي لي. شوفي، حبطني هنا قدام، حبطني. دوك ندور في الدورة. انا لا، نمشي في الدورة، نمشي في الدوره، انا منا نسكن. انا باش تروح عليا ايه. هذه، باش تروح عليا. الدور، ايه، حبطي. نحبطها هنايا، انا نحبطها هنايا، انا نحبطها هنايا. هنايا، حبطني هنا. نحبطها هنا هنا هنا، نحبس هنايا، أنا هنا هنا نحبس. حبسنا هنا. هنا نحبس هنا، ما نزيدلكش هنا. هبطوا فيه زوج. ما هبطوا فيه زوج، راكم كاع شاركتوا في كاميرا مخفيه. كاميرا cachée بعدا. كاميرا cachée. مدام، سمحينا بزاف وربي يعطيك ما تتمناي، شفنا منك غير الوجه المليح، بصح نصيحة، ما تقلقيش بزاف، حاجة ما تستاهل. الله يهنيك ويدوم لك وسطوك ان شاء الله.